سلام الشيرات، كي راكم دايرين؟ لاباس غاية؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نبدو الفيديو تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم الشيرات انا ما جبت لكمش اليوم وصفه في الفيديو تاعي، بصح جيت زيارة للوالد نتاعي، توحشته بزاف، راني عندي مده ما شفتهش. جيت نشوفه انا وبنتي، قالت لي توحش جدي، وكيقول له ان شاء الله ادعوا له ان شاء الله هي ربي يشافيه لي ويعافيه لي يا ربي، وغادي يدعيكم تاني. هو كي شافني قاعد يبكي، ملي جيت وانا غير نبكي ما قديتش، داخل الوطن وخارج الوطن، كاع المشتركين اللي عندي نتمنى تدعوا للوالد نتاعي بالصحة والهنا ان شاء الله، وربي يشافيه لي ويطول لي في عمره يا رب. امين امين امين. امين امين امين. يا بو ادعي لي، بو ادعي لي، ادعي لي وادعي المشتركين تاوعي كاع لهم عندي. انا اللي ندعي ان شاء الله لولادي ولبناتي كاع واللي زاروا عندي كاع، الله يجعل رب العالمين يسترهم ويحفظهم لي ويشد لي فيهم كما زاروني، يزورهم الخير. امين. يا ربي يزورهم الخير. امين. وبناتي كي نسى ولادي كي هذو بناتي. امين. الله يحفظهم ويسترهم، وليداتي الله يحفظهم، نسابي الله يحفظهم، ماشي نسابي، الزواوي وحماده. امين. اجر هذو عليهم كبار هذو الاولاد. امين. الله يحفظهم ويسترهم ويشد لكم فيهم. امين امين. يا رب تحفظهم ويسترهم يا رب، واللي زاروني وبنياتي يزورهم الخير ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله يزورهم الخير ان شاء الله، كيما راهم دايرين بيا. امين. كي الكبير كي الصغير كي اللي الوسطاني كي اللي في القماطه، يا ربي تحفظهم لي، يا ربي تسلكهم يا ربي، هذو بنياتي. انا ثاني ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي تحفظ يوسف ومرته وبنياته. امين. يا ربي تحفظ عبد القادر وبنياته. يا ربي تحفظهم لي، وبنيتي صارت لي وبنياتها الله يزور لها الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. الله يجعلهم كي حتى واحد ما يغبن واحد ان شاء الله. والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين امين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وصلاة المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب العالمين. امين امين يا ربي امين. وان شاء الله ثاني يحفظ المشتركين تاوعي اللي راهم يدخلوا عندي كاع من خارج الوطن ومن داخل الوطن، ونقول لكم ان شاء الله تدعوا معايا الوالد نتاعي ربي يشافيه لي ويعافيه لي، ويحفظ لي الاخت نتاعي اللي راها مقابله الاب نتاعي، ويحفظ لي خياتي وسخوتي كاع ان شاء الله يا رب العالمين.